راكم تبيعوا في كاشي، دير حسابك باللي كي يجي امر من عند الدولة يدخل يقلب لك دارك، يدخل يقلب chambre تك، هذه واحدة. كي يزيد يقلب chambre تك ويكمل يدخل يقلب ال chambre تاع يماك وخياتك، دير حسابك بلي ال chambre تاع يماك وخياتك كي يفتح الخزانة على بالك واش يلقى، بلا ما نكمل نهضر، تسمى راك على بالك يشوف كلش. اما لا كونك راجل وخطيك من الزبل اللي راك تبيع فيه ودي طريق المستقيم وروح تصلي وتقي الله، روح دي خدمة شريفه خويا وصور نهارك حلالي وخطيك من الزبل هذا هكذا خاوتي.